ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت جعلت الصعب سهلا. سبحانك يسرت للهدى أهل الهدى، وفتحت للعلم قلوبا سعت إليه في هذه الجامعة المباركة وفي هذه الديار المباركة، في جامعة دار القرآن التي نذكر صاحبها نور الله مرقده وبارك في مولانا الشيخ محمد طيب طاهري، ودائما وأبدا نرفع أكف الضراعة إلى الله سبحانه وتعالى أن ينير مرقد مولانا الشيخ محمد طاهر ذلك الكبير والمفسر العظيم. أما داعية فإنه قد وظف التفسير وعلوم القرآن لكي يبصر الناس، أولا لكي يعلم طلابه ويعرفهم بأصول العلوم القرآنية التي لا بد لطالب العلم أن يتعلمها وأن يأخذها عن شيخ عالم متبحر حتى يحمل أدوات التعامل أدوات الله سبحانه وتعالى. فإذا ما تعلم أدوات الفهم للقرآن الكريم من أبواب الناسخ والمنسوخ، ومن أبواب أسباب النزول، ومن أبواب المحكم والمتشابه، ومن أبواب المكي والمدني، وما إلى ذلك من تلك العلوم التي تجعل القرآن الكريم الذي يسره الله سبحانه وتعالى عندما قال ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. يسر الله القرآن للفهم، لا يبقى عليك إلا أن تتابع مؤسس هذه الجامعة الذي أسسها على الكتاب والسنة، وأسسها دعوية تنشر التوحيد وتتعامل مع البدعيات والشركيات. إن هؤلاء الأعلام إنما هم مقتدون لا مبتدعون. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. طلاب العلم، لا شك أنني في قلبي وهذا لساني الآن
يقول للأساتذة العلماء: إن كان فاتني في بداية الكلام أن أرحب بكم وأن أشكركم، فكما قال العلماء: اللهم بقلبه لا بلسانه. لما جئنا إلى هنا أدهشتنا هذه الجموع الطيبة، أدهشتنا هذه الهمم العالية، فعشنا في روضة القرآن وفي روضة العلم، فكأننا أخذنا من العالم الأرضي إلى العالم العلوي. وبالتالي فأنا أرحب بالسادة العلماء، وطبعا هم درس مولانا الشيخ محمد طاهر، وهم مرافقون لفضيلة مولانا الشيخ محمد طيب طاهري بارك الله فيه. نحن نجل علماء باكستان ونجل علماء كيبيكا بشور، نجلهم خيبر بختونخوا، نرى طلابهم ما شاء الله، نرى العلم الشريف ودراسة الكتاب والسنة ونشر التوحيد الصحيح ومواجهة البدع والخرافات والشركيات، إنما هي من لوازم الدعوة، ولا بد من علم صحيح أساسه فقه القرآن والسنة. والسبيل إلى فقه القرآن الكريم معرفة التفسير الصحيح للقرآن الكريم، مجمله، محكمه، متشابهه، مطلقه ومقيده، كل هذه العلوم. وفي الحقيقة تلك العلوم التي دأب عليها شيخنا الشيخ محمد طاهر إنما هي علوم تؤهلك لأن تفهم الدنيا وتفهم الآخرة، علوم تؤهلك لأن تفهم علم الاجتماع الإنساني، كيف تعالج مظاهر الشرك كما هو عالج مظاهر الشرك في وقته، كيف تعالج البدع، كيف تستبدل، كيف تحدث تغيير من الشرك إلى التوحيد ومن الكفر إلى الإيمان، كيف تحدث هذه الطفرة، كيف تبني جيلا جديدا موحدا يقول لا إله إلا الله بحقها، يقول لا إله إلا الله بشروطها، لكي يحقق الحرية الكاملة للإنسان من تلك الخرافات ومن تلك الترهات والخزعبلات التي يؤمن بها البعض، وهم قبل أن يصادموا القرآن هم يصادموا العقل. إن القرآن الكريم وإن جهود مولانا الشيخ محمد طاهر في خدمة التفسير من خلال تفسيره وكتبه المباركة في تفسير القرآن وفي شرح السنة المباركة إنما هي جهود مباركة. لا شك أن هذه الجهود المباركة إنما أساسها الإخلاص، أساسها الثقة بالله، أساس التوحيد. التوحيد يبني فيك الثقة بالله، فالنافع والمعطي والمانع هو الله سبحانه وتعالى. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. ما شاء الله.
كل شيء قدير. إن رحاب القرآن الكريم إنما هو رحاب تنزل الملائكة. إذا كان رحاب العلم الشريف هو رحاب تنزل الملائكة، فإن أفضل العلم ما تعلق بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك نحن الآن في رحاب وفي روضات تتنزل فيها الملائكة تحفنا وتبشرنا. دعاءنا إلى الله سبحانه وتعالى أن يجمع دائما هذا الجمع المبارك على حب الله وعلى سنة رسول الله وعلى التأسي به صلوات الله وتسليماته عليه. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. كلام واضح، أسلوب بين، فما بالك إذا تناوله عالم كبير كمثل فضيلة مولانا الشيخ محمد طاهر ومولانا الشيخ محمد طيب طاهري. لا شك أن المعاني ستكون واضحة، والأكثر من وضوح المعاني هي أن تصل المعاني إلى شغاف القلب، وبالتالي تثبت عندك العقيدة، وبالتالي يكون عندك السلوك وفق منهج الإسلام ووفق سنة خير الأنام صلى الله عليه وآله وسلم. إن جامعة الأزهر دائما وأبدا تحمل لباكستان كل الحب، وتحمل لأهل بيشاور كل الحب، وقد جئنا من جامعة الأزهر لكي نتواصل معكم ولكي نشارككم فرحتكم وعيدكم هذا. فالاجتماع هذا والاحتفال هذا إنما هو من أجل جذب الطلاب وجذب من يريدون إصلاح مجتمعاتهم، من يريدون بناء أنفسهم، من يريدون تحقيق قوله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. هذه الأماكن وهذه الروضات وهذه الجامعة المباركة نور القرآن إنما هي من وسائل، أدوات ووسائل من وسائل بناء المجتمع الباكستاني، وسائل وأدوات من وسائل قوة المجتمع الباكستاني، وبالتالي هي وسائل من وسائل قوة أمة الإسلام. فباكستان نبض الإسلام، وباكستان قلب الإسلام، وباكستان روح الإسلام. هذا ما أشعر به، نقول ولا نجامل، لأننا وجدنا رجالا أشداء في الحق، وجدنا رجالا سيماهم في وجوههم من أثر السجود، وكأنني أقرأ في قول الله تبارك وتعالى: محمد رسول الله والذين معه رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا الله ورضوانا سيماهم في وجوههم سيما. من يقول معنى سيما أعطيه 100 روبز. ما معنى سيما؟ ما شاء الله، لك عندي
100 رمز، وإنما عندما يكون تشينج أنا ليس معي إلا إكهزار. إذا أحدثت تشينج أخذت الجائزة إن شاء الله. سيماهم طبعا أنا في روضة علماء، فأنا لا أشك أن الجواب سيأتي وأنني سأدفع، أنا لا أشك في هذا، ولكنني أنال البركة أنني حملت من هذا المكان الطاهر ذكرى تكون معي عندما أذهب إلى مصر، أذكر بها أبنائي، فأزرع فيهم الحماس وحب الله ورسوله، أزرع فيهم الرغبة. أقول لهم: رأيت وجوها منيرة، رأيت أفئدة فيها عزيمة الأنبياء والمرسلين والصالحين، فإنما نحن نقتفي أثر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشكركم على هذا الاستقبال الطيب، الاستقبال الذي هو من حسن أخلاقكم والذي هو من حسن إيمانكم. فعلامة الكرم، فالكرم علامة على الثقة بالله وعلى الرقي الخلقي وعلى الذوق الرفيع. أما علمتم أن الإسلام كما جاء في حديث جبريل الذي أخرجه البخاري ومسلم، كما قال: سأل عن الإسلام وسأل عن الإيمان وسأل عن الإحسان، فقال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. إنني في هذا المجلس أشعر بهذه الروح، وأشعر أن هناك تقابلا وتبادلا بين القلوب وبين الأفكار. وعندما التقيت بفضيلة مولانا الشيخ محمد طيب طاهري، أنا حفظت لا تقل، يعني لن أنسى فضيلة مولانا الشيخ محمد طيب طاهري، ويعني أطل علينا بجانب من علوم مولانا الشيخ محمد طاهر والده عليه رحمة الله وشيخه، أطل علينا وأدخلنا في بستان واسع وروضة علمية كبيرة، أننا يعني لا تظنوني مجاوزا إن قلت إنني كنت في رحلة إسراء ومعراج. ليست هي رحلة الإسراء والمعراج النبوية، وإنما أنا أخذتها بالمعنى اللغوي، ليس المعنى المضبوط في الشرع في كتب السيرة أنها التي من مكة إلى من مكة إلى بيت المقدس، ثم من بيت المقدس إلى سدرة المنتهى، ثم إلى كذا ثم إلى كذا. يعني الحمد لله أن وفقنا الله إلى أن نغنم، فقد غنمنا ونحن معكم، ربحنا ونحن معكم، ربحنا برؤية العلماء الأفاضل، وربحنا برؤية هذه الوجوه الطيبة التي لا على الله إن قلت والله إن باكستان لن تهزم أبدا، طالما أن فيها هذه القلوب وطالما أن فيها هذه الوجوه. تلك القلوب التي جمعها قول الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا دائما إخوانا في الدنيا، متقابلين على الحق وعلى نصرة الحق وعلى دراسة القرآن وفهم القرآن والعمل بهديه، وعلى دراسة السنة النبوية والتأسي برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ويقول ربنا في سورة المزمل: ورتل القرآن ترتيلا. ثم يقول: كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. والتفسير هو إظهار، لأنه مادة فسر وهي مادة الكشف والإظهار، وهذا مجهود لهذه الجامعة المباركة ولمؤسسها فضيلة مولانا الشيخ محمد طاهر، ولعالمنا الكبير مولانا الشيخ محمد طيب طاهري. وأنتم في هذه الروضة المباركة أنقل إليكم سلام جامعة الأزهر وسلام الأزهر الشريف وتحيات الأزهر الشريف إلى باكستان وإلى أهل باكستان وإلى مولانا الشيخ محمد طيب طاهري وإلى علماء هذه الجامعة وعلماء باكستان وإلى كل هذه الجموع الطيبة التي أنا ربما ظننت أنني ذهبت إلى عمرة أو إلى الحج، وظننت أنني أجلس في عرفات والخطيب يخطب والناس يجلسون كمثلكم. ما ظننت والله، وإنما أنا يعني كأنني حقيقة. أشكر لكم حسن استضافتكم وحسن استقبالكم، وأسأل الله الرفعة والزيادة والسعة والقوة لهذه المؤسسة القرآنية الكبيرة العريقة التي نسأل الله تبارك وتعالى أن تزداد خارج باكستان وخارج أفغانستان، وأن تصل إلينا في بلاد العرب، فالمسلمون يد واحدة وقلب واحد ونبض واحد وقرآن واحد ونبي واحد وقبلة واحدة. أشكر لكم حسن الاستقبال وأحييكم باسم الأزهر الشريف وباسم جامعة الأزهر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله رب العالمين.